السلام عليكم الناس الكل، معكم اليوم احمد كابو كالعادة في فيديو جديد، في اول فيديو في chaîne جديدة. Bon، شنو صار بالضبط؟ ال chaîne القديمة اللي كنت نخدم فيها كما تعرفوا في groupe Tunisian Gamers، نخدم فيها عندي 6 سنين تويكا، ومعناها ال groupe بالوقت معناها لهذا ولا عنده التزامات وكل بتاع قرايه وكل، بعد معناها ال groupe ما عادش كالعادة. كيما تشوفوا قبل معناها كان ترجعوا في ال chaîne قبل مع حكاية 3 سنين تالي هكاك تلقاو فيديوهات نتاع des membres اخرين، des admins اخرين كانوا يعملوا فيها فيديوهات. اما بعد لهذا تلا بقرايه كل واحد حصيلو ما عادش فما حد يهبط، قعدت كان انا ال chaîne قعدت فيها وحدي من اللي فيها 1600 abonnés، ومن 1600 abonnés حتى شي 11300 abonnés تويكا الكل وحدي، معناها الكل خادمهم وحدي. Donc بال logique je deserve اني ناخو ال chaîne هذيك، معناها كي طلبت منهم باش ناخوها باسمي باش تكون chaîne personnelle نتاعي قالوا لي على الباهي، بعديك قالوا لي لا. ما نجم نتفاهمهم اليوم équipe وكل واحد، اما ما نجمش نتفاهم على يحبوا ياخذوا ال chaîne وقت اللي هما ما فما حد فيهم باش يخدم. و Tunisian Gamers هي association، معناها ماهمش باش يستحقوا ال chaîne juste في حكاية événement ولا حكاية. وانا قلت لهم ناخذ ال chaîne الجديدة اللي باش تعملوها، مستعد نهبط فيها انا فيديوهات، مستعد نعمل gaming news، مستعد نعمل معناها l'impossible باش نطلعها، وفي نفس الوقت نطلع chaîne ي. ما حبوش، donc قرقت بهم، عملت كل شيء، عملت l'impossible باش تقعد ترجع ال chaîne باسمي القديمة، ما حبوش. سألت اصحابي، عملت كل شيء معناها، وخديت décision باش نعمل chaîne جديدة برا. تمقصت معناها تقول في 11000 abonnés، صحيح توجع، صحيح تقلق الحكاية، و معناها بالحق جاتني déception كبيرة، وغير معناها الناس القراب معناها اللي يعطيوك هكا l'espoir ما يحطوكش تطيح. اما مازلت مكبش، مازلت كيما تعرفوا نقعد احمد خلي نقعد احمد كابو اللي تعرفوه، que ce soit بال chaîne القديمة que ce soit بال chaîne الجديدة. ربي يسامحكم اصحابي واخواتي اللي في Tunisian Gamers، pourtant عملتو معايا انا تشوفوا غلط، تنجموا انتم تشوفوا عندكم point de vue اخرى نحترمها، ما نجمش انا مش من النوع باش نبدا نسب وكل، خاطر في الاخر تقعدوا اخواتي عملتوا معايا الباهي وعملتوا معاكم الباهي. انا جيتكم من الاخر، جيتكم برجله، حبيت ناخذ ال chaîne ما حبيتوش، مانيش نقعد واحد غاديك هكا، لا غالب انتم حبيتو. ان شاء الله ال chaîne هذيك نتمنى لها بالحق، نتمنى لها ما تقعدش طايشه هكاك، ما تقعدش واحدة في 11000 abonnés عامين وثلاثة اخرين، وقت اللي ممكن ال chaîne هذيا déjà وصلت لها، عاودت وصلت له ال nombre هذاك. Mais bon حاصيلو الاولاد نحبكم بالحق تقفوا معايا في الحكاية هذه، خاطر تعرفوا 11000 abonnés. ما مش شويه، ما يجيوش في نهار وليله، كوما متاع سنين خدمه، ما جاوش هكاك من العدم. donc اذا كانك صاحبي، اذا كانك juste follower، juste fan، ولا حتى اول مرة تراني، YouTuber اللي هو بالحق، اذا كانك تعزني واذا كان تقدر عبد اسمه احمد قلال وتقدر YouTuber اسمه احمد كابو، الفيديو هذه بارتاجيها، خاطر like وحدي تويكا، I'm all alone، عندي كان ال subscribers نتاعي. donc اذا كان بالحق تحب تعاوني وتحب ترجعني وين كنت، partage فيديو هذه، خلي نرجعو ال chaîne وين كانت. وبالحق فما YouTubers بالحق صحابي، واكتشفت انه بالحق عباد ياسر طايرين، ابدا من صبري، دراكو، مكيلي، حصلوا الناس اللي وقفت معايا في الحكاية هذيا ونصحوني. donc thank you so much الولاد. #NewCapo، بارتاجيوها everywhere. بالحق نحب الفيسبوك كله معبي بالهاشتاج هذايا، ونحب ال chaîne الجديدة الناس كل تحول لها. thank you so much، واستنوني في من اقوى ال content في تونس ان شاء الله نوفروا في الصيف هذايا، من ناحية reviews والسيريات و gameplays، ممكن نعمل فيفا كما اصحابي. حاسيلو عندي برشا بروجرامات، ممكن نعمل court métrage، ممكن نعمل برشا حكايات، اما نوعدكم pour le moment مش معناها كل نهار و reviews و giveaways، فما برشا حكايات. حاسيلو thank you so much ولاد. #NewCapo كما قلت لكم فرقوها. كان معكم احمد كابو، تشاو. في بلاد الغورة ربحنا، غاروا علينا وجبنا طرحنا، تونس وسيدها ومعظم عبادها مشكلتهم احنا.